ضيف شيء ما هو typical منطقي ليومك. كل ما حتصير البوصلة أضبط وكل ما حتصير تعزم الناس الصح في حياتك. لا ملخبطة مشاعر، اكتب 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 اكتب. كبر شيء فهمته بعدها يعني واو والله أنا مي بطالة. وهحاول أقول كلام ما قلته كمان في مقابلات تانية عشان OCD أنا شوي يعني ما يبان عليا. طبعا يعني the feminine side in me قاعد ينقذني، يعني الحمد لله ماني رجال وكذا. لو رجال كذا رحت فيها كذا صراحة. معانا الجميلة الممثلة الكاتبة المؤلفة سارة طيبة. أهلا وسهلا. أهلا بيكي. في طبقات جاهزة لأول طبقة؟ جاهز. حلو الروح. طيب يا ستي، أنت مين من غير سارة اللي يعرفوها الناس؟ واو أوكي. شوف مو قاعدة أنظر، بس أحس إني what you see what you get. يعني أحاول قد ما أقدر ما أخلي النسخة مني اللي تطلع تكون مختلفة عني. يعني الشيء الوحيد اللي يفرق عن الناس اللي يعرفون الناس إنه شوية إصرار زيادة، بس إنه أنا نفس الشيء، نفس يعني very emotional person. وأحاول دائما أكون صادقة في الفن اللي بعمله باستخدام هذه المشاعر الفائضة. فبدل ما تضيع كذا أقدر تستخدم في مكان. عشان كذا بالنسبة لي الفن هو المكان الوحيد اللي انتمي لي. يعني أنت تعال تسوي كذا، شوف قربت عليك، أنت تسوي كذا شيء نفس الوقت، وكل شوية فن شوية وعي شوية بناء، بس أنا ما يعني كله ما أعرف أعمل شيء ثاني. نرجع بس لثانيتين قبل. كنت بتقولي إنه أنت صادقة وعندك مشاعر حقيقية وإيموشنال، وصدقك هذا مع نفسك بينعكس على صدقك مع الآخرين. أيوة. وشوف دايما أنا أحاول أخاف أقول جمل زي كذا أنا حساسة أو صادقة، يعني it sounds شوية مستفز، بس أنا لما أقول صدق مو قصدي يعني إنه دائما شيء كويس. أنا قصدي الصدق بكل المشاعر الوحشة والحلوة. يعني ما لو عندي كلمة تانية شو less pretentious عن صدق حستخدمها، بس أنا بالنسبة لي إنه هذا الطموح إني أكون صادقة دائما. أحيانا لا أكون كذابة طبعا، بس الطموح إني أكون صادقة دائما. والبوصلة أحاول أرجعها هناك، البوصلة الداخلية أحاول أرجعها حوالين الصدق، بس لا مو دائما أضبط عشان ما أساوند. لا يعني صدقك سواء كان في الحلو أو في البطال هو التعبير عن أنت كيف شعر في هذيك اللحظة. وممكن تكوني حاسة أنه أنا كنت أبغى أحس أحسن من كده، بس ما تتجنبي أو تقللي من قيمة إحساسك في وقتها لو كان سيء أو مو كويس. هي النية، الصدق هي النية إنها تكون المحرك حوالين إيش أعمل وليش أعمل. أوكي. وإيش الدافع ده اللي دائما يرجعك زي ما قلتي للبوصلة إلى مكانها الصح؟ إيش اللي يخلي سارة ترجع دائما لصوابها أو لشيء الصادق الداخلي اللي فيها؟ أحسه يعني حاجة هو أكثر من رغبة. دائما عندنا حتى في الأفلام لما نجي نكتب دائما في الحاجة وفي الرغبة. مثلا بكتب فيلم، البطل أو البطلة الشيء اللي يبغاه طول الفيلم ممكن عكس اللي يحتاجه، ففي want في need. فأنا ما أحسه want، أحسه هو need إنك تكون صادق ولا إيش الحياة فاهم. قلت already الدنيا صعبة، ليش أنا صعبة عن نفسي وأكون ماني واعية وأعمل شيء بس أنا قصدي شيء ثاني. خلاص نجنن الناس ونجنن نفسك. خلاص إنه أضعف الإيمان تكون صادق مع نفسك أو تنوي تكون صادق مع نفسك. هذه النقطة تجيبني النقطة مشت في مسيرتك معاكي، وهي كتابة رسوم الأطفال. الوانت والنيد كانت مهمة في شرح الفكرة للطفل، إنه الطفل يعني براءة الطفل تخليه يشوف الأمور ويصدقها على طول، ما في قصة ودراما وإيجو والى آخره. فكيف ساعدتك في بداية مشوارك الفني إنك أنت تعملي رسوم كتابة أطفال؟ كيف البراءة هناك خلتك تستخدميها اليوم بحيث إنك تقدري تعبري للناس بهذه البساطة وتوصل الفكرة لقلوبهم؟ شوف مرة انبسط من أي حد يسألني عن هذا الجزء من حياتي اللي هو
كتب الأطفال. أنا درست ماسترز في رسوم كتب الأطفال. فلما أحد يسألني أحس إنه الله ما نسيوه الناس، لأنه أنا sometimes أحس إن نسيته، لأنه شيء مرة زمان كان، يعني قبل ما الفيلم ميكينج ياخذني أكثر. بس ترى في لينك كبير، يعني من غير ما أحس، يعني مو إنه خطة. كتابة يعني كتاب لطفل ورسومات لطفل، هو كأنك بتكتب أنت structure فيلم أو مسلسل in the simplest form، بأبسط طريقة ممكنة. أنت من جد الولد والبنت الصغيرة عندهم رحلة، يبغوا شيء بعدين يتعلموا شيء في الطريق عشان يستفيدوا، اللي هو يعرفوا what they need. يعني let's say هو يبغى، يعني طبعا كرنج اللي بقوله، بس خلينا نقول ما يبغى يأكل خضار طول الكتاب، في النهاية يعرف إنه خضار اللي يحتاجه ويعرف الطريقة يحبه. فهذه الرحلة البسيطة من الرغبات للحاجات، هذه أساس بالنسبة لي أي محتوى قصة ناجح، سواء كان فيلم أو كتاب أو كذا. عشان كده دائما تتفرج أفلام ما تعرف إيش البطل يبغى، تقول إيش بتفرج، تبغى أنت تكون مع عين اللي البطل، تبغى تحس إنك relatable، إنك هو تبغى اللي يبغاه، تتعلم اللي تعلمه. نفس الشيء الطفل كذا لما يقرأ الكتاب هو بيحس إنه يعني ممكن لما أمه تقول له لا تسوي كذا يكون boring، بس لما يقرأ يشوف أحد فهم سوى كذا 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 وتعلم درسه ورجع لذا الكونكلوجن في journey، فاهم؟ مرة rewarding الشغل مع لكتب الأطفال. كان مرة يعني ما حقول كان، لأن السنة فاتت published واحد كتاب أطفال، بس إيش اسمه؟ حلم. رسمت يمكن 15 كتاب published، بس حلم كان أول واحد أنا أكتبه كمان ككتاب أطفال، كتبته ورسمته، وفي إحساس rewarding إنه نرجع للصدق. يعني الأطفال زبل من الآخر. أيوة، لا هم زبل، يعني لو عجبوا يبين لك، يعني يعني تشوف الريزلت على طول مع الشغل مع الأطفال. ما حيمثل عليك أو يجامل، مبسوط داخل جو شابك مع قصتك، خلاص معناته يقول يعني it's real. أنا أحس إنه بدايتك كده، يعني إنك تكتبي كتاب تتخاطبي فيه أو توصلي فيه رسالة للطفل want to need على قولتك، أصعب كثير من ناحية الصدق الداخلي، إنك أنت تكتبي قصة بأفلام وأفكار وكذا. فهذا أظن أساس قوي ليكي كان، أو يعني أسستي عضلات كتابة قوية if you want to put it this way، بإنك بدأتي هذه البداية. صراحة عشان أكون صادقة تماما، لا مرة أصعب الشغل مع older audience because إحنا complex، إحنا مخنا معقد وعندنا تجارب مرة كثير، ولما أنت في أحد بالغ ويتفرج يبغى يحس كل شيء يبي يقول أيوة أنا كنت هناك، أيوة أنا كنت هناك. بس مع الطفل هو أنت بتسترجع شيء familiar، طفل داخلي جوتك الله يسعد وربيته اليوم ولا تخليه يموت، الطفل الداخلي وإيزي لانجويج وشوية honesty خلاص حتوصل لهم. بس هذه الهونستي يعني بغى لها، يعني كيف أقول لك، هو في فرق بين يعني نقطة صح هو طبعا إيه. بس إنه الصدق مرة مهم في الأعمال. هذه النقطة اللي أنا يمكن بحاول أوصلها. أيوة. ويمكن يعني موجود هو طبعا، بس إنه لازم برضو لما نعمل أفلام يكون فيه النية والرسالة والصدق، إنه يكون فيه هدف في الأخير. إنه مو بس نبيع تذاكر أو شيء، لا نبغى نعمل فيلم يكون فيه رسالة حلوة زي الشغل اللي أنت بتعمليه جميل جدا. كتبت الكتاب، كان المسلسل كان جميل جدا فعلا وأشياء تانية كثير أنت كتبتيها وكانت مرة جميلة. صدق ما كان في بالي إنه في رسالة من، يعني شوف أنا أشوف الشغل الصح إلا ما إلا حتلاقي الناس ترتبط فيه عاطفيا وتوصل لشيء يحس إنه أنا ماني لحالي. فلو الرسالة إنه أحد يحس إنه أنا مو لحالي I relate، هذه تكفيني. يعني أنا مو دائما أسعى إنه يكون الفيلم اللي بكتبه أو المسلسل اللي بكتبه لي شيء رسالة هادفة أو كذا، لا. أنا بالنسبة لي لو وصلت مشاعر ناس تحس إنه هذا أخوك بنت خالتك كذا، قصص حقيقية السعودية وتحديدا من جدة، يعني أنا بالنسبة لي relatability أهم من الرسالة. لو في طبعا want to need ورحلة في الفيلم، مو كذا بس كذا ناس قاعد دوكيومنتري أكيد. فالرسالة لو جات to me الكرزة اللي فوق الكيكة، بس الأساس سوى كذا حس مصداقية. أنا أحس إني أنت، يعني أنا كان
الفيد يعني الرسائل اللي كانت تجيني من بعض البنات بعد جميل جدا. والله أقعد أبكي أقول بنتي تصدق، أقول خبط راسي الجدار إنه تقول هذا أنا بالضبط كذا يصير لي كذا، ولما يصير لي يحكوني قد إيش it's relatable. أنا بالنسبة لي ده أحلى فيدباك، قد إيش إنه أحس إني أنا. نرجع تاني للهدف اللي هو في صدق في العمل حقك إن شاء الله. أيوه وهذا باهظ صراحة. أنت قلتي طفل داخلي قبل شوية، أنت آخر العنقود. ايوه كيف؟ بس عندي اخوة ثانية من ام ثانية، بس من ماما انا اخر عنقود. كيف انه انت اخر العنقود من اخوانك السبلينج دايركتلي يعني اثر في مين صار اليوم؟ حلو مرة السؤال. كنت احس انه عمره ما اثر، يعني عادي، يعني انه ماما تدلع اخوي كبير قدي، يعني ما شغل الدلع ده وهذا الكلام اللي يقولونه. كنت احس بعمره ما اثر، بس مؤخرا وانا كده بعمل ريفلكشنز، انا كل يوم الثاني كده بقعد اسوي ريفلكشنز فاضيين بقى كويس. مؤخرا قاعدة افكر، اتوقعت انه بريفليج كان اني اكون الصغيرة من غير ما احس. يعني كيف اقول لك، ما نعرف كيف اشرحها مضبوط، بس انه ما عندي كان بريشر انه اثبت شيء. كان عندك ولا ما كان عندي ما كان بريشر اثبت شيء. يعني being the youngest انا كنت احسب ما يفرق، بس ما عندي بريشر اثبت شيء. وبعدين لما قابلت كثير من الناس اعرفهم في حياتي وهم يكونوا كبار، استوعب انه لا، عليهم subconsciously حملوا مسؤولية بشكل ما. هم الأقرب للparents، هم اللي لازم لو في مشكلة هم اللي أنا كان ما عندي مسؤولية. عشت طفولتك مظبوط. عشت يعني هذا زائد طبعي. الدنيا كانت playground يعني، وأنا ADHD و OCD، يعني الدنيا كانت playground for me. يعني حقيقي نعمة كان إنه كان عندي المساحة إني أكون حرة صغيرة مجنونة. I was such a crazy child. شفت فيديوهات قريب حولوها ديجيتال، طالع في ماما وقلنا أنا آسفة مني، ما شاء الله طاقة. يعني أنا نسيت، كانوا يقولون لي أنت وأنت صغيرة كنت، بس لما شفت في شوية فوتج مو طبيعي، يعني مو طبيعي. ما شاء الله قديش كنت يعني full of حركة وحلو إنه أهلك ساهموا وأعطوك الحرية هذه، إنك ما سببوا لك ضغوطات بشكل إنه صار في خدوش قوية. كلنا ويبان تروح هارد تايم ومواقف صعبة، بس يمدوكي راحتك تكبر. أيوة يعني أنا يعني بكل اختلافاتنا وبكل، طبعا إحنا مرينا في مراحل كثير أنا وأهلي، خاصة إن أنا في الوسط الفني وضك، ما عائلتي ما هم open minded أبدا. they got there. يعني لما شافوا الزن، شافوا إنه أحد so passionate about something يعني. والحلو اللي أنا يعني شاكرة لي دائما وأبدا، دائما أرجع يعني لماما. أنا من غير ماما يعني ولا شيء، مع أنها إنسانة بسيطة وحتى ما كملت جامعة، يعني مرة بسيطة من أهل مكة بس وكبيرة، يعني أنا أصغر واحدة، فماما كبيرة الله يحفظها، بس تلاقيها تتصاحب مع اللي عمره 5 سنين، تتصاحب مع اللي عمره مراهقين، تتصاحب مع زوجات أولاد خالي، تتصاحب مع جيلنا، مع الكبار، مع اللي قدها. يعني in a way أنا شبهها في هذا الشيء، إنه عندها capacity تقعد مع ناس مرة مختلفين، تقبلهم عادي وتشبك، مو إنه تعمل effort عشان تتقبلهم، تشبك عادي يعني. كانوا switches ومو نفاق قد ما هو، هي عشرية، فاهم؟ تعلمت منها هذا الشيء. أظن تعلمت منها هذا الشيء، لأنه يعني والحنان، يعني عندها حنان فائض، وأنا أزعم أنني عندك حنان فائض. فهذا الشيء اللي أنا دائما في كل مقابلة أحاول أقولها، إنه أنا غير ماما ولا شيء. الله يخلي لك إن شاء الله يا رب. هو أبوك إن شاء الله يا رب. وأكيد تعلمتي الصفة من أبوك. أحبه so gratefully، لغة حبه مختلفة، وأنا واعية بهذا الشيء، بس ما أقدر أقول لك إنه في علاقة لا. أوكي طب حلو interesting. قبل لك العشاء أنا عاجب. طيب أبغى أعرف الكيمستري هذا
اللي هو الحب المفرط أو الحنان الزايد اللي أخذتيه من أمك، ووجود أبوك يسبب لك شعور من الأمان. أكيد الاثنين ده، الحنان والأمان، خلاكي يمكن من الأشياء اللي تعرف في أول 7 سنين نكون الإيموشنال بادي، وهو العقل العاطفي داخلنا، وهو اللي يجلب لنا حظوظنا ويحركنا في المستقبل بناء على هذه أول 7 سنين اللي إحنا. طبعا في صدمات ممكن تحصل بعد كده، بس اللي هي الأساس، البوصلة أو الترومز الأساسية تحصل. فإذا أنت متشبعة أو أخذتي هذه الطبيعة منهم، يجيب لك أشياء مستقبلية. لاحظت ما في أول أسمع هذا الكلام. ما في لينك بين هذا الشيء وبين سارة دائما تعمل أفلام قصيرة. مو دائما يعني في مسلسل أوكي، لا مو دائما، بس تحبي الأفلام. بدأت الفيلم ميكينج بفيلم قصير. ايوه، وأحس دحين عملتي شريط فيديو تبدل، هذا كان يعني صراحة ما زال يعني من أحلى حقيقة الأفلام اللي أنا أموت في هذا الفيلم. شفتها. في ممتازة، تمثيلك جميل، الألوان. هي المخرجة مع ساعاتي كانت رهيبة، والصراحة خلقت عالم الواحد سهل يلعب فيه. وتقمصتي يعني هذا الشيء أبغى أجي لي أعرف تقمصك للدور بالشكل ده كيف خلاكي تتعاملي مع مشاعر مكبوتة مختلفة، لأنه دائما في أدوار، فدائما بتتعرف على شخصيات جديدة. فكيف قدرتي كيف سارة استفادت من تقمص شخصية مثلا شخصيتك في شريط فيديو استبدل؟ هتكلم عن تقمص شخصيات بشكل عام، لأنه تحديدا شريط فيديو تبدل قلت لك كانت تجربة مرة سهلة، لأنها كانت كده full of life، مفعمة بالحياة وفن، وكانت سهل تطلع الموجة مع الناس اللي فيها، يعني سهلة. فهتكلم على في أدوار تانية يعني صعبة يعني. وهحاول أقول كلام ما قلته كمان في مقابلات تانية عشان اللي بيسمعوا كل المقابلات ما يحسوا إنه redundant. بس الشيم أو الخجل الغير محمود، خلينا نقول، يساعد مرة إنك تكون حقيقي يعني في التمثيل. يعني ما يفرق عندي أنا كيف شكلي، حتى لو بشع في هذه اللحظة، لو الشعور ده أنا مكسورة أو متدمرة أو أنا شريرة أو أنا يعني بعمل شيء صارت تنكسف منه في الحقيقة، لما تتحرر من ده، أنا بالنسبة لي هو ده استراحة الحقيقي. لما تكون متواصل مع مشاعرك كلها أنت كإنسان، أنت كممثل حتكون جامد. بس لو أنت أصلاً عندك كثير حواجز كذا، باوندريز غير صحية، يعني كذا حواجز، أو أنت طبقات. أيوة، أو إنه طبقاتك زايدة، صعب تخرم أكثر في هذه الطبقات وأنت بتمثل. بس لو أنت أصلاً متعري مشاعرياً في الدنيا وماشي كذا مع حلمة وقلبك يوديك وقلبك كذا في يدك ومخايف يتعور، أحس هذا سلاحي الشخص. يعني شخصية سارة الحقيقية استفادت من تقمص سارة لشخصيات مختلفة وعدت تعيشيها، لأنه الشعور بالعار أو الشيم اللي هو أنت في التمثيل، أنت عارفة أنه أنت بتمثلي، بس في الشعور ده مو أنا، في حس مو أنا، لا أنا هذا أنا، ده جزء مني. ففي نوع من أنواع المواجهة لهذه المشاعر الكاذبة، لأنه كل دي المشاعر هي ما هي كاذبة، هي شعور حقيقي إنك حاسة، بس طريقة وجوده عليك أو احنا نقول كاذبة، تعرف ليه؟ عشان لو الشخص ده بيمثل إنه هذا أنا ما نصرح فيه أبدا، هيطلع كاذب. بس لو كل شخص بيلاقي نفسه في أدواره، لأن أنا يعني كم عمرنا كلنا في التمثيل؟ يعني أنا كم عمري في التمثيل؟ إيش كثير، 10 سنين إذا مو أقل. ما حقول لك أنا هتجرد تماماً وحشغل التكنيكس حقي، لا، كله بستمد مني، حتى لو مرة مختلفة عني شخصية، همسك في صفة واحدة شبهي مرة، همسك فيها وما انكسف منها. وأنا بالنسبة لي الإنسان الغني على هذه النقطة صراحة، أيوة، الإنسان الغني بمشاعر هينعكس في شغله وفي كتابته وفي تمثيله، سواء إيش كان وسيطته الفنية. طب أنت كنت محظوظة إنه أنت قدرتي تعالجي الشيم أو الأحاسيس الداخلية اللي بتضايقك بإنك تمثلي. كيف تقدر تقول للناس اللي هي مثلا ما هي عارفة لسه، مثلا ما في بلاتفورم واضح هي أو شيء تسويه في إنها تواجه هذه المشاعر عشان تتغلب عليها وتستخدمها كوسام لها بدل ما هي شيء يكسرها زيادة؟ في شيء ما له علاقة بالفنانين، ولما أشوف أحد مو فنان يعني أنا أعمل، يعني لما أشوف أحد مو فنان يعملها أحس إني الله في أمل.
الكتابة اللي هي ما حلوة، مو زي اللي صفحات الصباح اللي أول ما تصحى تكتب ستريم اوف كونشس، طراش أفكار، طراش مشاعر، أحلام، لخبطة مشاعر. اكتب يعني دايريز، أكتب دايريز حتى لو أنت فنان. هذا ما له علاقة إنه يكون أحد حساس أو فنان. أكتب دائما، حتى لو تكتب أنا ما عندي ولا كلمة أقولها اليوم، حاسس إني أصلا فاشل في الكتابة، ليش بيطلبوا مني أكتب؟ حتى لو بتكتب إنك ما تعرف تكتب، بس أكتب. وهذا أنا اللي نصيحتي، بس إنه أكيد في 1000 طريقة تانية to express and to be and ويجربوا. عشان كذا في ناس تاخذ كلاسات دراما تمثيل وهم مو ممثلين، دراما ثيرابي. في مواجهة، هي المواجهة من أهم أيوة، في دراما ثيرابي، في آرت ثيرابي اللي هو بالبينتينج. بس مهما تكون أنت لابس طاقية اللوجيك، لازم تسمح لروحك الفنانة تكون، حتى لو أنت فنان تسمح للفن، لأنه هو اللي يعمل طعم في الحياة. أنا دائما أقول الفن سينقذنا جميعا. يعني عندي واحد صديق لي ما له أي صلاح في الفن، قسمه دائما يرسم، ما أنبسط لما أشوفه. إنه أحد عادي يعني يرسم to express. فأنا بالنسبة لي دائما، حتى أصلا الناس اللي ما تبغى تفضفض عبر طريقة من الطرق دي اللي قلت لك، تلاقي تتفرج أفلام، تسمع موسيقى، دائما أنت حتلجأ لي حس فني. حتى أضعف الإيمان تتأمل، أضعف الإيمان لو أنت ما تبغى تسمع موسيقى ولا تبغى تشوف أفلام ولا تبغى تكتب ولا شيء، اتأمل، اجلس مع نفسك، أعمل تريس باك كده، شوف أنا إيش حسيت، ليش حسيت كده، هل يمكن في شيء تاني أنا وقاعدة أغطيه، ولا هل فعلا هذا الشخص تريجر. يعني سوي حوار بسيط مع نفسك. أوكي، هذا جواب. الكتابة شيء جميل، الكتابة العشوائية يعني يقول لك إنه هذه الطاقة في أوقات نعرف إيش مزعلنا ونعبر عنه بالكلام، وفي أوقات ما نعرف إيش مزعلنا، يكون في العقل الباطن. والطريقة الوحيدة، مش الوحيدة، من الطرق اللي ممكن تعبري، لأنه هي طاقة مكبوتة وما هي صار من زمان وأنت ما خليتيها تطلع منك. فالكتابة تخلي الطاقة دي تطلع من اليد على القلم على الورق، فأنت فأنت تقدر تطلعيها من جسمك، وتبعدين تسوي ريفلكشن أو ترجع تراجع نفسك وتبدأ تحل الموضوع ده. بس لازم يكون هذا شيء يومي أو أيوة كذا مرة. وأنا ما هو قاعدة أستهون في الموضوع، يعني أنا اللي أكتب شوفه مرة صعب أحيانا، عشان كده عمل دفتر جنب السرير، خلاص أول ما أفتح عيني قبل ما أقوم من السرير أحاول أكتب 3 صفحات مرة صعب. أحيانا كنت أكتب نص صفحة، أحيانا ما أكتب، يعدي أسابيع ما أكتب شيء. بس هو دخل العادة دي بشكل ما حياتك، أو يعني بس خلي الدنيا، يعني ضيف شيء ما هو typical منطقي ليومك. يعني عرفت، أنا اللي أحس إني مخرب نص البشرية، أو أنا متعقدة من الجملة اللي كنت أسمعها من بابا وأنا صغيرة. أقول مثلا أبغى أسوي كذا كذا كذا، لا ليش؟ أنا طبعا فضول، ليش؟ ما له داعي. طب ما له داعي نشوف فيلم، ما له داعي نشتري ذا البنطلون، ما له داعي أحط ميك اب، ما له داعي أسوي شعري، ما له داعي أشتري كوكيز لذيذ، ما له داعي أطلع أصحابي، كل شيء ما له داعي. بس لما أنت تمشي بس الحياة بس الأشياء المنطقية أو اللي ليها داعي، تصير الروحانية وروح الدعابة والفن. أيوة، الروحانيات والفن والطفل اللي بداخلك. عشان كده إحنا صغار عشان كده دائما أقول لك انتبه على الطفل اللي داخلك، مو تكون بزر للأبد، لا خليك العب مع أولادك، أيوة نمي هذا الشيء. عشان أنا أشوف أحيانا والله يعني ستات كبار ما شاء الله تبارك الله، أحس إني أنا أبغى أكون كذا. زي مين؟ ما مو مشاهير، يعني مثلا في عائلتي أشوف ناس مثلا كذا، أشوف 2 قد بعض، بس واحدة ما شاء الله تبارك الله كأنها أنا، أحس إني so it's doable. تقدر تخلي روحك حقيقي الشباب شباب الروح، هذا اللي حاقوله يعني. وتشوف قاعد نفس العمر بس خلاص هموم يعني قفلوا السحر من حياتهم. شو هو في لينك، لأنه إذا واحد يفكر إنه هو كبير وتقيل يتقل فيزيكلي، فحركته تبطأ، فيأثر على الجهاز القلب، يأثر كل شيء. بس واحد يحس نفسه خفيف وطفل، يتحرك أكتر، يمشي أكتر، يعمل مشاوير أكتر، وهذه فيها رياضة، يعبر أكثر، يطلع من السيستم حقه أكثر بالضبط. سواء بالرياضة أو بالتعبير أو بالفن أو أي مكان. وفي شيء ثاني أحس إحنا طاقة، إحنا أسلاك طاقة وكهرباء بتمشي على هيئة إنسان عنده حدود. أنت لو ما بتطلع هذا في ولا مكان
أنت هتقعد تحرق في نفسك. فلازم outlet، لازم برا، حتى لو بالرياضة، يعني أي شيء يطلعك برا، يعني أوكي برا. طيب هذا يجيبني للطبقة تانية. مرة شكرا على شرحك المفصل جميل جدا. أوكي. فالطبقة الطبقة الثانية إنه كيف ذكائك العاطفي ساعدك إنك تستثمري العلاقات حقتك إنك توصل لفين ما أنت وصلت اليوم. أوكي. يعني أسهل لك مثلا اشتغلتي مع مخرج أنس بطاف، اشتغلتي مع هشام فقيه، كل هذه التحركات كان فيها وين أو فائدة للطرفين. فكيف الصدق والراحة النفسية بين الناس لما تشتغل يكون فيها فائدة للطرفين، وأهم من إنه بس الفائدة لي أنا؟ شوف أنا يعني بالنسبة لي الذكاء العاطفي نعمة. يعني دائما أقول لهم أنتوا تحسبوني ذكية بس أنا بس ذكية عاطفيا، قاعدة أضحك عليكم. لا يعني إنك تعرف إنه الدنيا مو بس أنت، هذا بالنسبة لي أذكى شيء عاطفي. يعني أنت كيان كامل، خلاص صار أطلع من مخي. لو أنا معزوقة في مخي كأنك أنت محمد ما عندك أي برسبكتيف، كأني أنا قاعدة بطلة في الفيلم والباقي كله قاعد يخدم الجيرني حقتي. لما تكون ذكي عاطفيا تسبب إنك أنت كيان كامل، عندك دوافع، عندك مشاعر، سويت كذا. أنت هنا لأسباب ثانية غيري، أنا هنا لأسباب ثانية غير. أقدر أفكر بمخي، أقول إيش يحس، إيش يبغى. يعني لما أتواصل معاك وأستوعب إنه أنت كائن متكامل منفصل عني، مو بيخدم رغباتي أنا الشخصية، أبدأ أسوي معاك حوار وكوميونيكيشن. فأنا بالنسبة لي كوميونيكيشن ينقذ كل العلاقات المهنية، العاطفية، الصداقية، الزواج، كل شيء. كوميونيكيشن بالنسبة لي، أنت لو ما تبغى تسوي كوميونيكيشن وتبغى تتفادى إنك تخش بمنطقة أعمق عشان قروشة، ما عندي شيء أخدمك. أنت لو تكون معي في نفس الليفل، أعطيني الفائدة للطرف. أعطيني تكون معي في نفس الليفل. أنا مستعدة يعني أكون بالعشاء، بس تكون بالعشاء، ولا حيصير بس أنا بعطي يعني من جهة واحدة. حلو إنك تقدر إنه البشر كلها اللي بعدي في الشارع، والله أحيانا، وطبعا أنا بس ماني ملاك، يعني ممكن أعدي في الشارع واحد يسوي شيء وأنا يعني عصبية. يعني لما أحد يتطاول أنا في أمان الله، وأحد يخرب لي يومي بس عشان entitlement وتحرش كيف وأنا رجال أسوي لعبة، تلاقيني أفصل. بعد ما أفصل أرجع كذا، والله بعد ما يعدي قلت لي سويت كذا، أنا ضريت نفسي. لما كذا أرجع أقول لي سويت كذا، إيش الرحلة حقته كانت، إيش أقعد أفكر. طبعا أنا أخبص دائما وأرجع تاني كذا. هو كذا يعني الموضوع إنك أنت مهما تغلط ترجع تذكر نفسك بأنه لحظة أنا أبغى كذا، إيش صار اليوم، ريفلكشن، بدل ما أعيش الحياة سبالة كذا وأقعد أجيب العيد في الناس ويجيني قلت، بس أسوي نفسي مجنون على القلت وأقمعه فأصير بتر وأصير أشفى. أنت طول ما أنت طول أول بأول تسمح لنفسك تغلط، تسمح لغيرك يغلط، تسمح لنفسك تعتذر، تسمح لغيرك تقبل اعتذاره. والناس اللي ما تناسبك وهم في رحلة من الوعي والليفل من الوعي مختلف، خلاص أنت في رحلة ثانية. أنا مو مناسبني تكون في حياتي الآن، وإن شاء الله يوم ما نتلاقى، لو ما تلاقينا all good. أوكي. يعني من مبادئك استثمار العلاقات اللي حوالينك تكون فيها وين أو فائدة للطرفين عشان العمل يصير حلو، والراحة في المسيرة وتكوني أكثر في اللحظة وتبدعي. لازم يكون في تشارك. أيوة. وأي علاقة، وشوف ممكن تساوندز أنها شوية مصلحة، أنا ما أقول لازم فائدة للطرفين، بس أي علاقة مهنية أو عاطفية لازم فائدة للطرفين، ولا حتكون توكسيك ريليشنشيب. حتكون في واحد يستنزف، في واحد بيعطي الثاني ما بياخذ، وهكذا. فأنا بالنسبة لي في الحياة وفي المهنة، بما أنك جبت سيرة أنس هشام، أمسك في الناس الصح. يعني وفي العلاقات وفي الحياة. أنا لو يعني في ناس مثلا واحدة من صحباتي يعني ما أعرف إني ما هلاقي زيها في الحياة، أمسك فيها. يعني أمسك في الناس الصح، لأن لو غلطوا هذه الناس حتى لما تغلط غلطها صح، تعليمي غلطها صح.
غلطها إنسان في مكان. يعني ما في محركات مو نظيفة تمسك الناس دي، تمسك فيهم. طيب كل شيء سؤال عن النقطة دي، كيف تقدر تعرفي الشخص بفراستك الحالية أو شيء ممكن تفيدي في الناس إنه تتمسكي بشخص؟ هل الوقت يعلمك أو هل في أشياء تانية تقريها في الشخص؟ إحنا وصلنا زمن ما في شيء محرومين منه، لا كتب لا أفلام، حتى الأفلام اللي هي عادية تعلمك عن العلاقات. يعني في شيء واضحة، في علامات ريد فلاجز، في شيء واضحة. أنا ما بقول لك دور على أحد بيرفكت في البداية، بس أحد معدنه شيء، هذا شيء ما يتعلم قد ما يتحس مع التجربة وما قديش أنت متصل بذاتك. كل ما تحت وجهك نفس، يلا تعطي نفسك وجه أو نفسك وجه نفس الشيء. كل ما تعطي نفسك وجه، كل ما حتصير البوصلة أضبط، وكل ما حتصير تعزم الناس الصح في حياتك. ولما تعزم الناس غلط تتعلم وتكون العلاقة هدفها أنها تشكل شيء فيك. مهمة نقطة إنك تحبي نفسك وتحترمي نفسك، يعني تحترمي نفسك من حيث إنه تقدريها، لأنه صارت المهدئات الإلكترونية والحياة اللي إحنا عايشينها، يعني مو كلنا بس التكنولوجي بصفة عامة، صار في تنميل كثير للمشاعر والأكل. واحد معصوم منه، حتى أنا ولا أنا ولا أحد، بس حلو إنه الواحد يوقف شوية ويحس لو هو متضايق ويعبر عن هذه المشاعر عشان ما يحطها ينمل. يعني في كم علاقة بنت على أسس خاطئة عشان هي حست إنه، ولا هو حس إنه هذا الشخص حينقذ حياته. إذا أنت ما انقذت حياة نفسك ما حد حينقذ. علاقتك لازم تكون داخل عليها إنك أنت إيش حتزود في دي بالضبط، تكون أنت كيان راضي لحاله. يعني تكون كيان راضي لحاله عشان ما تيجي تبلش الناس معاك، حتى في الشغل، حتى في كل شيء تكون أنت عندك شيء تعطيه تضيفه في الطاولة، مو جاي تاخذ. فهذا هنا هذا اللي ريد فلاج على طول. حلو. في شيء جميل جدا في الموضوع اللي هو يقول لك إنه أنت لما تيجي إنه ممكن تشوفي أحد مثلا غني إنه ما يحتاج شيء، أو مثلا واحد يعني كل أحد فينا يحتاج شيء مختلف، يا ضحكة يا ابتسامة يا مشاعر حلو. فمرة حلو إنه إحنا نشوف الثغرة أو نكون يعني نحس الناس بناء على احتياجاتهم ونقدر نعطيهم الممكن، بحيث إنه نكمل النقص، مو إننا نستخدم النواقص بإنه إحنا نحس نفسنا أفضل. فمرة مهم يكون في مشاعر بين الناس، احترام الناس وتقدير الناس لإيش هي عندها من إمكانيات. ومو شرط إنه الكتاب، لا تحكم على الكتاب من عنوانه. وفي ناس كتير بتعاني بس ما يبين عليها بنعاني، فنكون أخف نكون حساسين مع بعض 100%، من غير ما استنزف أو أجي على نفسي. أكيد أو في خط أحمر، في خط أحمر. فهو هذا هي إنه مع الوقت ومع التجارب تصير تبني كده ميزان جوا، تعرف متى تعطي أكثر ومتى تهتم في نفسك. هذه أيوة حكمة اليوم بالنسبة لي. أي والله، حط أكسجين أول قبل ما تحط اللي جنبك. وقلت هذا الشيء في مقابلات اتقالت كثير، إنه حلوة يعني تتعبر لك على الموضوع. وفي واحد برضو قلتها بس حقولها تاني إنه مرة حلوة، إنه المنديل يجي فيه 4 أركان. مثلا الناس الأساسيين في حياتي، مثلا أمك، خالتك، عمك، أخوك، زوجك، whatever، وإنتي في النص. إذا إنتي انتبهتي على نفسك وترفع المنديل من النص، كل 4 أركان حترتفع معاكي. بس هم ممكن ما يعجبهم إنك إنتي بتعملي كده في البداية بترفعي، بس في المدى البعيد هيقولوا الباشن والزن اللي انت كنت بتقولي بتزني على اهلك وما كانوا متقبلين، دحين اكيد من الداعمين بالذات. يعني انا متاكد انه كثير ناس من اللي كانوا معارضين بدأوا يقولوا لا هذه ما عندها شيء. حلو مرة اللي انت بتقوله واتفق معاه، بس كمان لازم نعرف انه ال4 كورنرز دي هم في النص منديلهم، وهذا اللي يسوي كركبة في العلاقات. يعني لو منديله اللي في النص هو في النص منديله، هذا يتحررك من انه تنعزك في نفسك. هو عنده منديل في النص، طب لو رفعته هنا العلاقات الإنسانية والبشرية تصير. تخيل لو هذا معاكس لهذا، فهنا تشوف
هنا تشوف ذكائك العاطفي يوديك هذا شخص يستاهل شوية أضحي هنا في بالة، هنا تنبني العلاقات. سهل من برا نقول أشياء، بس من جوا كل أحد عنده منديل. صح. هذا في نقطة بقولها عشان ما أسهل الكلام حلو، إيه؟ إنه دائما إذا اعتمدت في أشياء تجيك في الحياة تقولي لا أنا ما أقدر، حكلم شخص يسوي لي هنا. لا، كل شيء أنت ممكن تعمله إذا أنت قلت أنا حاعمله وأخذته وبدأت تشوف الموضوع بتكسره إلى أجزاء صغيرة تقدر تسويه. النقطة اللي بحاول أوصلها، لا عمرك تعتمد عاطفيا ولا مهنيا ولا في أي اريا في حياتك 100% على شخص. أنت خد شأنك بنفسك، وبعد كده المكملات الصغيرة تحت إشرافك خلي الناس تكمل لك، هي أهل الخبرة. طبعا أتفق 100% إنه المفروض ما نعتمد كليا على أحد، بس في النهاية إحنا كذا يعني حنسى هذا الكلام في مرحلة من المرحلات قلنا يعني أيوة هنعتمد على ناس أكثر. التريك إنه يكون ترجع تحيط نفسك بنصح، عشان حتى لو سلمت أمرك لأحد ظهرك محفوظ، ظهرك تمام. they got you. حلو. نقول لك طبقة تانية. يلا طبقة. طيب. نبغى صفة من صفاتك تحبيها في نفسك أو الناس تحبها فيك. أحب إني أعرف أقعد لوحدي. شكرا. تبي زيادة؟ إيه صفة من الصفات تحبيها في نفسك أو الناس تحبها فيك؟ الناس تحبها فيا. أسأل الناس أحبها أنا بنفسي. أحب إني أعرف أقعد لحالي، يعني أنا تمام لحالي، عندي كذا طقوس كثيرة ممتعة. يعني I like، يعني أحب أرجع، يعني دائما لما مثلا يكون ويكند وخارجين كلنا مبسوطين وسهرانين، أحب أرجع البيت قبل وقت النوم عشان أقعد لحالي. يعني أحب أقعد لحالي وأحب هذا الشيء يعني. أوكي حلو. هذا الأمر إنك تقعد لحالك وقت طويل بالذات في أوقات مختلفة في مسيرتك يقوي الشجاعة، لأنه بعض الأحيان أكبر عدو للشخص هو نفسه. إذا أنت قدرتي تهضمي مخاوفك وتبلوريها من شيء يخوف إذا واو في فكرة حلوة، واو في شيء جميل ممكن نسويه، فأنا أشوف إنه الواحد يصاحب نفسه هي أفضل طريقة إنه يتغلب. يعني أنا كل شيء يتغير. أنا طول عمري أحب أسافر لحالي أكل لحالي، بس كل شيء يتغير بعد سنة الحظر، سنة كورونا. هذه السنة أكبر شيء فهمته بعدها إنه واو والله أنا مي بطالة، like it was fun لحالي. مخاوف للصبح زادت عندي like OCD. أنا شوي يعني ما يبان عليا، بس أنا very like obsessive thinker، يعني كثير أشياء وتجيني فقرات أحيانا أكثر من عندي OCD من الآخر يعني. فصارت كل هذه الأشياء يعني طلعت في سنة كورونا، وبكل المنتل heaviness لسه بالنسبة لي من أحلى سنين. السنة اللي حسيت لي فيها والله أنا ماني بطالة. It's so fun to be alone. يعني عرفت أقعد لحالي، وحسيت اللي ما عرفت تشيزي ولا لا، بس حقول حسيت إني فخورة إن عندي هذه الأوتلتس. يعني كل يوم أسوي نفس بروجكت، ما عندي ديدلاينز، ما عندي مستنيه. يوم أكتب كتاب جميل جدا في الحظر. أيوة أكتب يوم أكتب مسلسل، يوم أرسم. أيوة يوم لا كتبته 2020 بس طلع تصور آخر 21 ونزل 22. بس كده كان في أوتلت، حسيت اللي واو أعرف أقعد مع نفسي وأرسل كذا وكذا وكذا. يعني كنت نفسي بروجكتس وكذا، كاني في عالمي حقيقي تويست، يعني كذا eye opening. في شيء بقوله هنا إنه مرة حلو إنه نستخدم المشاكل
اللي تجينا لشيء يقوينا، بدل ما إحنا نكون victims أو نقول يا الله إحنا ما نقدر. وأنت كتبتي مشروع وناجح جدا اليوم. أنا من معجبين هذا الشغل، شفته مرتين. جميل حقيقي يعني جد، وحلو اسمه يعني جميل جدا. يعني عارفه نستخدمها كثير في كلامنا، حتى قلناها في اللقاء دحين أكثر من مرة. فكل شيء فيه حلو. برافو عليك حقيقة. شكرا مرة. استمري تشتغلي من هذا المحل المبدع، لأنه حقيقي يعني جميل جدا. شكرا. شكرا مرة. هذا المشروع كذا قريب من قلبي، غير إنه هو أول مسلسل كامل يعني أنا من تأليفي كذا. تصورته في مدرستي من أولى ابتدائي لثالث ثانوي في الفردوس صورته. فكذا كان فيه إحساس ماي بيبي كذا، ومرة فخورة فيه وفخورة في الرحلة حقته يعني. نبغى طيب شعور يجيك لليوم ما أنت قادرة تتعاملي معاه لسه، فتدفيه تحت السجاد زي ما يقولوا. أتوقع هو التعامل مع الOCD نفسه، الأوبسيسيف يعني قاعدة أجل كثير. أنا مع الأخصائيين النفسيين والثيرابي 100%، وأبغى، بس قاعدة أجل سفر يعني ما للأسف ماني منتظمة يعني مع ثيرابيست. فأحس هذا الشيء اللي لازم أنا، لأني مخي طول الوقت يعني هو exhausting. طريقة التفكير تزعجك أكثر من إنه في مشاعر معينة. طبعا هو طريقة التفكير ممكن تجيب لك هم مع بعض يعني. هو اللي هو في repetition نفس الفكرة. يعني هذا مثلا من آخر الإصدارات repetition نفس الفكرة. يعني خلاص عادي يعني، خلاص فهمنا الجدار أزرق واللمبة البينك حتعمل حلو معاه. ليش 1000 مرة أفكر في ذا الموضوع؟ is it the right decision؟ يعني أو ما حقول أنا perfectionist. أوكي فاهم إيش قصدك. بس أنا control freak. جلاد الداخلي عندك. أيوة control freak. this has to be good. لا أدري. ودحين بكتب مسلسل جديد وكنت مرة قاسي على نفسي فيه كده. يعني control freak وobsessive مرة and thinking. طبعا يعني the feminine side in me قاعد ينقذني. يعني الحمد لله ماني رجال وكذا. لو رجال كذا رحت فيها كذا صراحة. كويس إنه أنا حنونة وأذكر نفسي كل شوية إنه أهدى وكذا. أوكي بس بدي توعي شوية إنه الرجال ترى برضو يعني عندهم يعني مساكين، مو كلهم بس إنه أيوه بس قلنا عليهم أكتر. إيه بس قصدي أصعب عليهم يسمح لنفسه يكون لين أو حنون. هي صعب. عشان كده لما تلاقي أنا لما ألاقي يعني مثلا أخوي الكبير is very مرة حنون يعني كذا حنون. يعني أحس لما نلاقي كذا رجال كذا أقول والله برافو، قول لكل أصحابك برافو يعني. وما هو ضعف، لأنه أنا بالنسبة لي كنا قبل الميتينج بنقول vulnerability softness is powerful, so powerful. أنا لما أشوف رجال متواصل مع الجزء العاطفي فيه من غير ما ينظر نظرة دونية إنه حركات ستات، يكبر في عيني ألف. يعني يصير واو، يصير more attractive حتى إنه واو إنه. فأنا كان كذا قصدي إنه هذا وأنا حنونة ولينة وأنا قاسية على نفسي. فإيش حال لو كنت ماني حنونة ولينة؟ حيكون بس قساوة. هذا my point كان إنه أنا شخص أهري وأنكت في مخي. فهذا جوابي. عادي يعني. مو بس انت، ترى كثير ناس يحدثوا هي ما هي indecisiveness او عدم معرفه انت ايش تبي تختاري في حياتك. هو طريقه التفكير هذه فيها جلد ذات داخلي. دائما يقول لك دحين احنا بنتعلم مره اشياء كثير. جاء وقت انه احنا we unlearn things عشان نجرد انفسنا من انه ايش الصح. طبعا الصح صح والخطا خطا، بس بمعنى ايش الصح في التفاصيل. إنه لا لازم كده، طب هذا قال كده، طب هذا قال كده. فدائما في جلد ذات. وفي الواقع كل الطرق تمام، هي اختيارات كلها يعني ألوان مختلفة كلها جميلة. ودائما أنا أقول عندي كل شخص أنا مقتنعة وغير الأشياء الإكستريم، بس الصفات نفسها فادتني وضرتني. يعني مثلا إني أنا كنترول فريك وأوبسيسيف كذا فادني مرة كثير. صرتك فين أنت اليوم؟ لا فادني مو بس وصلت فيك، فادني إنه attention to details،
being very اتقان العمل. ايوه فادني وضرني كثير. بس ايش اكثر؟ الاثنين. مثلا انا كم شيء صفه ثانيه، انا مره مستعجله، يعني مستعجل مره فادني بشيء كثير ومره ضرني بشيء. تنجزي. فهي اللي بحاول اقول انه لا نخجل او نكسى على الصفات دي، لانها هذه اللي ما عجبتك فادتك في اشياء ثانيه. فهي لازم انت تفكر في الميزان ده كيف تظبطه. يعني الاستعجال فادني ضرني، الكنترول كده الابسيسنج ده فادني وضرني كثير اشياء. الحنان الفائض هذا فادني وضرني احيانا، يخليني ما امسك فيه. مثلا ما اقول كذا وخلاص كذا، لا، ممكن الف ورايا. يعني كل شيء فيه ضد. وهذه اللفه ممكن يكون فيها فرصه ثانيه وعمل ثاني وناس ثانيه. ايوه يعني اللي بحاول اقوله كل شيء فيه ضد، حتى الصفات الحلوه لو زادت كل شيء ميزان. هو حلو حقيقي خير امور وسطين وسط. طيب طيب ايش كمان عندنا معاك؟ مواضيعك صراحه شيقه، ممكن نقعد على طبقه واحده مره وقت طويل. بس ممكن تقولي لنا او تعطينا طبقه من طبقات ساره ما حد يعرفها من الناس. خش اكثر من كل هذا. اول مره اعترف. ممكن يكون شيء كوميدي، شيء يعني مو شرط يكون، ممكن يكون هيفي وممكن يكون خفيف. أحيانا أفك خروج مرة كثير وأنا نايمة. لا عليك. تكب العشاء وأنت نايمة. أوكي. أحيانا مرة وأنا عاد صغير كنت أتمشى كمان في البيت وينقصر. بس دحين تمشي وأنت نايمة؟ لا دحين ما أمشي، بس أتكلم يعني أفك خروج وأنا نايمة. يعني دائما يضحك لما يكونوا الناس بيتين عندي يضحك ثاني يوم. في دائما ممكن نعرف. وفي مرة ماما جت قالت لي ايش كذا قلت لها ماما والله تخريفنا من جد، يعني اشياء ما لها علاقه بالواقع اخرف وانا نايمه كثير. يعني مو مره ممتعه، بس يعني هذا جاب بالي. انه بيعرف شيء يرمي مسجل بالغرفه وانت بالضبط الموضوع بس يعني شيء ثاني تبغى؟ اكيد لا يعني في اكيد، بس يعني ما ببالي. لا خلاص كفايه واحده حلوه. طيب كيف عرفتي الممثل اللي بداخلك؟ شو الشعور؟ يعني لما جاء كيكة ندى مجددي، كيكة كنت حقول كيكة زيرو أول شورت فيلم بكيتي. ايوه وجاك مشاعر كثير. ايوه ممكن تقولي لنا شوية عن الموضوع؟ ما كنت أعرف يعني لما جاتني ندى عشان أمثل في كيكة زينة، كنت زي ما قلت لك بعمل ماسترز في فاين آرت وشيلدرنز بوكس. كلمتني كانت تجربة مرة حرة، لأني ما كنت بفكر، ما عمري شفت شكلي في كاميرا ومو فارق عندي، ما عندي بريفرنس، فاهم؟ في كده حرية كده. ولما بكيت من كنت وأنا متوترة. أنا كنت متوترة من المشهد ده، ما أعرف صدق ما عندي جواب. أنا أحس يعني اكتشفت إنه الإنسانة يعني قلبها في يدها، يعني hearts on sleeves. نخش على سؤال الحلقة. نبغى نصيحة أو فانوس في نور تعطيه للأجيال القادمة، شيء أنت عانيتي منه وتبي تدي الناس تفيديهم بيه. كل هذا إيش اللي قلنا؟ هو جميل ما شاء الله، أنت كلامك كله ما شاء الله. إحنا لا بس عشان أنوه إنه أي شيء كان صوته كأنه نصيحة، هذه نصيحة لنفسي قبل أي حد. أوكي. وإنه كل يوم أنا أطبق النصيحة دي وبكرة أنساها وأرجع أذكر نفسي فيها. هي كأنك رايح الجيم، فأنت لو عملت اليوم ورك أوت خلاص ما أنت معضل للأبد. you need it كل يوم تحتاجه. فأنا النصايح، أو لو ما هي نصايح بس أفكاري الشخصية، أنا دي بقولها لنفسي قبل الناس، لأن بكرة هتلاقيني في الحضيض، بعد بكرة تمام أرجع ورك أوت. فيمكن النصيحة تكون إنه أيوة إنه دائما كونوا عندكم فضول تتعرفوا على نفسكم وتعتنوا بالطفل من جد اللي جوا، وما تستنقصوا من أحلامكم وكذا. تسمحوا لنفسكم إنه أنا أستاهل، وتكوني أنت ما أنت عادي. أنا أستاهل بعيوبي بكل قرفي، تكوني نفسك. أستاهل كل أخطائي، أستاهل
جايبة العيد أستاهل كل شيء، أنا لسه أستاهل. فهذا يمكن اللي لازم الناس. حقيقي كان وقت جدا لطيف، وشكرا شكرا شكرا على الصراحة والانفتاح والمصداقية. شكرا. شكرا شكرا، ومبسوط الصراحة إني هنا نسلس سريع وكل شيء تمام، وإن شاء الله تعجبهم الحلقة ده. شاب حبايبك كثير إن شاء الله. شكرا.